صراحة الأغاني الجزيرية ما نسمعهمش بزاف. نحب نحكي، نهضر شوي مع ChatGPT، شوفوا ردة فعله اللي أنا باش نحكي جزيري. donc هذا هو المسلسل. هاي هاي عسولاتي، عسلامة، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وانتم تشوفوا فيديو اليوم. اليوم الفيديو un peu spécial كيما راكم شفتوا في العنوان. اليوم راح باش نهدر تزيري لفيديو كامل، وهذا كان من طلب متابعتي الجميلة بزاف. اليوم راني نهدر تزيري كيما راكم شايفين. فالصراحة أنا مش خايفة ولا متوترة بزاف، على خاطر اللهجة الجزيرية تشبه شوية اللهجة التونسية، فما كلمات مشتركة، فمش خايفة بزاف. أما أكيد يقعد فما stress، فالصراحة مش عارفة شنو باش نعمل وشنو باش ندير الأصح، فسامحوني كان كسرت كرايم اللهجة ذي التونسية، ما تصورش موجودة. اما راني باش نحاول، حتى كان ما كانتش لهجتي ممتازة ان شاء الله تكون مقبولة. فكانش متابعيني من الجزائر اكيد اكيد باش يزعلوا، اكيد باش يزعفوا مني، يزعفوا، اي اكيد باش يزعفوا مني. فالمهم خلونا نبدأ الفيديو. الصراحة الفيديو هذا عشوائي، يعني 100%، مش عارفة وش باش نصور وش باش ندير، فباش ناخذكم معايا. المهم حبيت نهدر تزيري وكهو، خاطر فما برشا طلبوا مني نهدر تزيري، فاليوم الفيديو هذا ليكم. فقبل ما نبدو ما تنسوا، قبل ما نبداو ما تنسوش تعملوا like وتشتركوا في القناة وتكتبوا لي تقييمكم لهجتي. نعرف يا جماعة، اكتبوا لي، قولوا لي الصراحة، على خاطرني عارفة انه لهجتي مش واو بزاف، مانيش باش نزعف. المهم خلينا نبداو الفيديو ونشوفوا وش باش نديروا مع بعضنا. donc يا جماعة هاني رجعت لكم. حبيت نحط شوية اغاني جزيرية باش يناسبوا الفيديو. ها هما، خليني نحط. الصراحة الأغاني الجزيرية ما نسمعهمش بزاف، مش عارفة، هذه يبدو أنها أشهر واحدة، لقيتها أول واحدة حطيتها. يا جماعة خافة تطلع فيها copyright، فالمهم يزي يظهر لي في ألف بركة نضرب copyright. المهم فحطيت غنية جزيرية، قلت على الأجواء، اما تذكرت اللي نجم ناخذ copyright فمش لازم. المهم توا سمعنا الغنية، وتوا ما نعرفش وش باش ندير. الاغلب اني باش نفطر. لحظة، نحب نحكي، نهضر شوي مع ChatGPT، شوفوا ردة فعله اللي انا باش نحكي. وين ChatGPT؟ محل ChatGPT في تليفوني احسن. نهضروا معاه ونشوفوا ايش رايو. باش نهضر معاه تزيري. صباح الخير. صباح النور، كيف حالك اليوم؟ الحمد لله لاباس. اليوم راني نهدر تزيري الفيديو كامل، وش رايك في التحدي؟ ممتاز، شغل رائع انه حضرتيه كامل. اهم حاجة انك التزمتي بالفيديو كامل. والله ما شو نعرف. اكثر جزء عجبك فيه؟ ما نعرفش، اما هاني باش انت باش تقول لي كان نجحت ولا، حسب ما نهدر معاك توا، هل اتقنت اللهجة؟ خليني اشوف. بما انه كلامك مفهوم وطبيعي في السياق هذا، بس ما نجمش نحكم بالإتقان على أساس المقطع القصير هذا. اللي قلتيه باللهجة التونسية مفهوم. إذا حابة نكمل الحديث بالتونسي نجم نجاوبك بالتونسي ونصلح لك إذا حبيت. تزيري تزيري مش تونسي. آه صح، لهجتك باينة جزائرية. حبيت تقول نكملك عليها؟ راني ندير في تحدي باش نهدر تزيري في الفيديو كامل. آه فهمتك توا. تحدي منيح والثبات عليه هو الأهم. جرب ابدي بجمل قصيرة ووضح الحروف ولا تستعجل، بعدين تنجم تزيد السرعة. ايه شكرا بزاف، ان شاء الله نتقابلوا المرة العفو. الجاية. إن شاء الله بالتوفيق. المهم يا جماعة كيما راكم شفتوا راي ChatGPT، ف ما نعرفش تو واش باش ندير، فخليني نمشي نشوف وتو نرجع لكم. donc يا جماعة هاني رجعت لكم. توا باش نحط مسلسل جزيري. هذايا مسلسل ما نعرفش اسمه، لحظة، الفراق. الفراق اسمه، في رمضان تاع السنة. هذا الجزء الأول من moment تاع مناول. المهم أنا عجبني العنوان فحطيته، فأنا كي نعمل تحدي نعمله على أصوله، فحط لكم غنية جزيرية وتوا بدوكا باش نتفرج في المسلسل جزيري. فالمهم خليني نوريكم المسلسل، أكيد تفرجتوا فيه نتصور خاطر ظهر فيه مشهور. donc هذا هو المسلسل، معرفش كان تفرجتوا عليه، اسمه الفراق. هذا الجزء الأول، الجزء الأول. المهم فخلوني نتفرج في الحلقة الأولى. معرفش اكتبوا لي قصته خاطر يمكن نتابعه. صراحة أنا توا نلوج على مسلسل نتبعه، فاكتبوا لي في التعليقات est-ce que هو مسلسل باهي، est-ce que تفرجتوا عليه، est-ce que هو شنو قصته. المهم دوكا يا جماعة نكونوا وصلنا نهاية الفيديو، إن شاء الله تكون عجبتكم، وإن شاء الله نكون على الأقل تحدثت اللهجة الجزيرية، مش بإتقان أكيد، أما على الأقل بطريقة مقبولة. المهم فالفيديو هنا وفاء، ان شاء الله نقابلوا في الفيديو الجاي. ما تنساوش تعملوا اشتراك وتنزلوا على زر الجرس وتكتبوا لي commentaire وتقولوا لي est-ce que نجحت في التحدي ولا لا. انا الصراحه نشوف انه فما كلمات حكيتهم بزاف صحاح جزيري، فما كلمات الحقيقه ما هدرتش بالكدا بالكدا. فالمهم اكتبوا لي نتوما والتقييم النهائي تقييمكم. نحبكم برشا، نشوفكم فيديو جاي، bye.